السلام عليكم. الفيديو اللي قبل شفنا لاكتيفاسيون، والفيديو اللي قبل منه شفنا ليلونغاسيون ودرنا حتى لا تيرمينيزون. ولكن في هذا الفيديو غادي نشوفوا ليلونغاسيون اي ديزاتوراسيون اللي هي لا بارتي 4، يعني لا 4 بارتي واللي هي لا ديرنيير بارتي في لا سينتيز دي زاسيد غرا. سي تري بيان. مازال ما شافش الفيديو اللي قبل يمشي يشوفوهم لانهم مهمين باش تكمل معنا ويجيك هادشي اللي بنشرح في هذا الفيديو ساهل. دونك نبداو. علاش انا اصلا بندير هاد ليلونغاسيون هادي ديزاتيراسيون؟ علاش؟ غنقول لكم علاش. ليلونغاسيون دي زاسيد غرا ساتوري، يعني اللي ما فيهمش الدوبل ليزون او ديال 16 اتوم دو كربون، اكثر من 16 اتوم دو كربون، اي رياليزي دون لو ريتيكولوم اندوبلازميك اي لا ميتوكوندري. دونك في الميتوكوندري والريتيكولوم اندوبلازميك كيف تدار ليلونغاسيون اي ديزاتوراسيون، ميمكنش دار في السيتوزول. سي تري بيان. كاينين دو زورغان اللي تيديروهم ليا، كاين الريتيكولوم اندوبلازميك والميتوكوندري. بطبيعة الحال دون لو بروميي كا اللي غنشوفو اللي هو الريتيكولوم اندوبلازميك، فليلونغاسيون امبليك دي زاسيد غرا ايلونغاز، يعني دي زونزيم سميتهم ايلونغاز هما تيديرو ليا ليلونغاسيون تاع لي زاسيد غرا كتر من 16 كربون اتوم دو كربون. دون لو سكوند كا اللي هو الميتوكوندري كما تشوفو معايا implique paradoxalement certains enzymes de la lipolyse. المهم دابا نشوفو هاد الدوزيام كا اون ديتاي تاعي. دونك نبداو بالبروميي كا اللي هو لو ريتيكولوم اندوبلازميك. élongation et désaturation du palmitate. ناخدو البالميتات حيت هو فاش سالينا بالفيديو اللي قبل، يعني هو اللي تنقادو في الاخر في لا تيرمينيزون. بالميتات انا نطولو نزيد نطولو كتر. دون لو ريتيكولوم اندوبلازميك بطبيعة الحال نبداو بالريتيكولوم اندوبلازميك. كاينه ايلونغاسيون اي ديزاتوراسيون. نبداو بليلونغاسيون هي الاولى. كما تشوفوا معايا تطرا في الريتيكولوم اندوبلازميك ليس، حيت الريتيكولوم اندوبلازميك تكون من جوج حوايج، كاين الليس وكاين الغيغو اللي فيه لي ريبوزوم. كما تشوفوا معايا في الفوطو هنايا فيه نقيطات كحلين، وهذا هو الليس. سي تري بيان. ليلونغاسيون كاتاليزي باغ دي زيلونغاز. هاد لي لونزيم اشنو هما هاد ايلونغاز؟ شنو هو الدور ديالهم؟ كما تشوفوا معايا هنا لي زيلونغاز sont des enzymes présentes dans l'environnement membranaire qui allongent les chaînes d'acides gras par l'ajout de deux atomes de carbone. تيأجوتيو جوج ديال لي اتوم دو كربون، هذا هو الماكسيموم ديالهم. يعني دابا نشوفو مثال وغتفهمو مزيان. وغير خصني كذلك ان دونور دونيتي ديكربونيل اللي هو المالونيل كوا شفناه، اي لو كونزيم ريدكتور بطبيعة الحال دي ان ا دي بي اش غادي خصوني. سي تري بيان. غنديرو اكزومبل وغتفهمو مزيان. هاهو ليكزومبل ديالي، هو سي 16 المالونيل باردون البالميتات. هاهو بالميتات اسكوا بطبيعة الحال غنتلصقها فيه اسكوا ماشي اسي بي، اتونسيون اسكوا بلس المانوليل كذلك كوا هو. نشوفو معايا مانوليل كي داير بطبيعة الحال ايلونغاز لونزيم. اش غيطرا؟ غادي تحيد اسكوا وغيلصق السي والسي. كما تشوفو معايا هاد السي وهاد السي، هاد السي هادي غادي طير. المهم كما تشوفو معايا سي 18 0 اسكوا بطبيعة الحال لصق هذا وهذا معانا في هاد الاخر بطبيعة الحال بلس اش اس كوا ديالو غادي تحيد بلس سي او 2. هاد السي او 2 جبتو من هنا، هو هذا ما ندور لكم عليه، هو هذا اللي حيد تا هو. دونك بقى لي كربون وكربون غنلصقوهم هنايا. سي تري بيان. دونك هذا سي ان بتيت اكزومبل ديال سي 16. دونك سي 16 ولا سي 18، يعني زدتو جوج ديال الكربون طولتو، راني درت ليه ايلونغاسيون. دونك ساهله. دابا غندوزو للديزاتوراسيون. نيت راه حنا باقيين في الريتيكولوم اندوبلازميك. دابا قلنا لا ديزاتوراسيون. سي تري بيان. دابا درنا ليلونغاسيون ودابا ديزاتوراسيون. كما تشوفوا معايا لا سينثيز دي اسيد انساتوري à partir d'acides gras saturés. Donc في الديزاتوراسيون من قد دي اسيد gras انساتوري، يعني فيهم دي دوبل ليزون انطلاقا من دي اسيد gras ساتوري بحال البالميتات a lieu au niveau de la membrane réticulum. المهم هاد السينثيز ديال لي اسيد gras انساتوري تتوقع في الريتيكولوم اندوبلازميك
par ces gars désatureuse. C'est très bien. La désaturation est consommatrice d'oxygène. بيخصني oxygène وبيخصني NAD باش ندير لا ديزاتوراسيون. انا ناخذ اكزومبل غتفهموا مزيان. نشوف معايا البيتي اكزومبل هذا سي 18. هو سي 18 سواء بالميتات سواء سي 18 اللي يعجبك. زيرو اسكو يعني بين قد ان اسيد غرا ان ساتوري انت اقل من واحد لاسيد غرا ساتوري كيما تشوف معايا زيرو ما فيه حتى شي دوبليزون بلس ان ادي بي اش 2 بلس اوكسيجين سي تري بيان. ها ولا سي 18 1 ولات فيه اون انساتوراسيون N-9 SCO c'est très bien plus un ATP plus 2 H2O 2 molécules d'H2O ملي جاوني هاد لي 2 molécules d'H2O بطبيعة الحال هذا عطاني جوج ديال لي H ها هما وهاد سي 18 حيت منو جوج ديال لي H ها هما دونك 2 في 2 هي 4 سي تري بيان و 2 ديال الكربون ديال الاكسجين متوازنة المعادلة عندي دونك سي تري بيان. احنا سالينا ليلونغاسيون ديزاتوراسيون في لو ريتيكولوم اندوبلازميك. دابا غادي ندوزو للميتوكوندري. دابا الميتوكوندري élongation du palmitate. On a retenu l'exemple du palmitate dans les mitochondries. C'est très bien. Pour continuer ces informations, le palmitate doit être d'abord activé. يعني قبل ما نديرو ليه l'élongation du palmitate خصو يتاكتيفا بطبيعة الحال تيتاكتيفا في السيتوزول. يعني تيولي عوض تيولي البالميتات تتولي فيه اسكوا دونك راه هو ولا اكتيف. اون فوا تتولي فيه اسكوا ولا اكتيفي. Activation se déroule dans le cytosol, qui m'a dit le palmitoyliscoa, après passage dans la matrice mitochondriale grâce à la carnitine, poursuit son élongation par simple réversion de la bêta-oxydation. اش تتعني هذه الجملة هذه؟ في نظركم غنشرحها لكم وتجيكم سهلة. حنا تعرفوا بأن البالميتويلسكوا بطبيعة الحال تبدل السمية ولا اكتيفا. المهم ما يمكنش يدخل الميتوكوندري الا ما تستعمل واحد لو ترونسبور ديال واحد الميكانيزم ديال ترونسبور بهاد البروتين هادي اللي هي لا كارنيتين. شفناها في البيتا اوكسيداسيون شرحت لكم الميكانيزم ديالها اون ديتاي. نعاود لكم كيفاش تدير ساهل باختصار. الاسكو حنا تنعرفوا ما يمكنش يدخل داخل ديال الميتوكوندريا. علاش؟ حيت لا مومبران ميتوكوندريال امبيرميابل ما تسمحليش يدخل. ولكن كاين اللي يمكن ليه يدخلو تيتوسط ليه اللي هو الكارنيتين. دونك تيلصق اسكوا مع الكارنيتين و تيدخلو والبالميتين كذلك يلصق مع الكارنيتين و تيدخل دونك قوالب. سي تري بيان. ومن ملي تيدخل داخل اش يطرى ليه؟ تيرجع من اللور بحال قلتي البيتا اوكسيداسيون تيبدا من الاخر. دابا نديرو اكزومبل تفهموا مزيان. كيما تشوفوا معايا لا سول ديفيرونس اللي ما بين البيتا اوكسيداسيون وما بين ليلونغاسيون هنايا في الميتوكوندري هو ان في البيتا اوكسيداسيون اف ا دي تيولي بلاصتو ان ا دي بي بلس يعني تتبدل. نوريها لكم غتشوفوا كيما تشوفوا هادو هما لي رياكسيون ديال البيتا اوكسيداسيون راه شرحتهم في واحد الفيديو درت فيه بيتا اوكسيداسيون بوحدها اون ديتاي. هادو هما لي رياكسيون شرحتهم حتى هما اون ديتاي مزيان. المهم على رياكسيون الاولى هاد الثانيه الثالثه الرابعه هاد البالميتات تيجي من الرابعه وتتبع نفس هاد لي رياكسيون تيجي من الرابعه تجي تحط هنايا يعني تيجي من المقلوب 4 3 2 1. وفي هاد واحد هادي هاد اف ا دي تتولي ان ا دي بي بلس تتولي ان ا دي بي اش 2. سي تري بيان. دونك هذا هو الاختلاف الواحد. كما تكونوا فهمتوا فهذا هو الفيديو ديالنا وهذه هي النهايه ديال لا سينتيز داسيدغ. كاينه واحد الحاجه اخرى في الكور ولكن سهله ماشي شي حاجه صعيبه بزاف اللي هي لي زاسيدغ اسونسيال اللي ما تيقدرش يقادهم الجسم ديالنا. فراه كما شفتوا داك لاسيدغ انساتوري كاينين دي سيدغ انساتوري باغ اكزومبل دو تيب N9 N7 N6 اكسيتيرا ما تيقدرش يقادهم الكور ديالنا. داكشي علاش ضروري ناكلوهم في الاليمونطاسيون وراه درت دي اكزومبل منهم. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللقاء في فيديو اخر. تضحكوش ليه؟ انا هموت بالضحك.